سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم هاد الطابلوات اللي فيهم نوار الشمس، فيهم بزاف الاشكال واللي الثمن ديالهم زوين وبسيط وشي حاجة اللي زوينة واللي غتزين لكم البيت وبثمن بسيط. اللي الثمن ديالهم دايرين 7 دراهم، كيجيو 7 دراهم للطابلو، كيتقاموش غاليين بزاف وكيعطيو واحد الجمالية. انا خديت 3، خديت جوج بحال بحال وواحدة مغيرة. المهم غادي نلصقهم وغتشوفوا كيفاش غيجيو، بقاو معايا. ها نتوما بعد ما لصقتهم شوفوا كي جاو، درت واحد l'espace بيناتهم، جاو حلوين وزوينين في الشوفه. ها نتوما شوفوا رخاصين ما غاليين ما والو، عاطيهم المدار زوين. هذيك اللي مختلفة عليهم درتها الوسط، واللي بحال بحال درتو في الجناب. هانتوما قولوا لي الراي ديالكم، وما تنساوش اللي تفرجت في الفيديو اختي تفكريني بديك ال like، الله يسهل عليك. راه قالوا من القليل ديال الكثير، والله الا حاجة بسيطة وزوينه عاطيه منظر زوين. وانا مع ديال الطليمت بحالهم في هرسوا ليا المنظر شوية. هانتوما شوفوا مخسرهم باقي مجموع شوية، غنوريكم واحد شوية باش تشوفوا الطلامط كيفاش جاو مع ما ديوش على الطابليه راه حيت ديال الخدمة معلقاها في الشرجم. مش في الكاميرا ماشي مشكل، نوريكم كيفاش جاو المنظر ديالهم. هاد ال face كامل شديتو درت فيها الطابلو.